الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم. الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم. الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم. الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم. الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم. الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم. الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم. الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم. الحمد لك والشكر لك، أنعمت بالخير العميم. عفوك إلهي نسألك، رحمك يا رب الرحيم.